انسان. ها هي يا عم شلون ما كان، الخوة يا خالق مو بس حاج لسان. لا هي يا عم شلون ما كان، خوت حسين ويا عباس عنوان، خوت حسين ويا عباس عنوان. انطى جفوفه معاه بالجربه، انطى جفوفه معاه بالجربه. أسايلكم يا خوتي يا أهل المروة، حالات الزين من ينشد على الخوة. أسايلكم يا خوتي يا أهل المروة، حالات الزين من ينشد على الخوة. ما ترفع يا غاتل رجها بالقوة، ما ترفع يا غاتل رجها بالقوة. ترشد راية للخوة النوبة، ترشد راية للخوة النوبة. خوة تريد عاضة وشدت حزام، مثل خوة قبل مو هاي الايام. الخوة تريد عاضة وشدت حزام، مثل خوة قبل مو هاي الايام. بعد يا ولد نود بستة وتنام، بعد يا ولد نود بستة وتنام. أنا بعازل الخوة اليوم، أنا بعازل الخوة اليوم، أنا بعازل الخوة اليوم، أنا بعازل الخوة اليوم. أخوي أنت أخوي وزين تدري، ابن أمي وأبوي حساب ظهري. أخوي أنت أخوي وزين تدري، ابن أمي وأبوي حساب ظهري. اصبر الخوته يا روحي صبري، اصبر الخوته يا روحي صبري. يدق باب اللي يريد عظام. المنتج المنفذ والموزع الوحيد لهذا العمل السيد حاكم الغامدي. اعتاب على اخوتي ولاد عمي، عليس والعتب والجابي تموي. اعتاب على اخوتي ولاد عمي، عليس والعتب والجابي تموي. اريد بكل وقت يشريك بهمي، اريد بكل وقت يشريك بهمي. يشد حيله اللي يريد الخوة، يشد حيله اللي يريد الخوة. تم التسجيل في استديوهات ومؤسسة جاسم الكعب الإسلامية. تعالوا داعتك وقت الزعل راح، غيرك لا تغني قلبي يرتاح. تعالوا داعتك وقت الزعل راح، غيرك لا تغني قلبي يرتاح. ادور على الاخو والاخو ما صار، اي والله اخويا ادور على الاخو والاخو ما صار. وين القاها اليوم ابن امي، وين القاها اليوم ابن امي، وين القاها اليوم ابن امي، وين القاها اليوم ابن امي. خويا ما اريدك تدير الوجه عني، بويا عني يل منك يا خايب وانت مني، يل منك يا خايب وانت مني، وسخ الدنيا يا خايب وكذني، وسخ الدنيا يا خايب وكذني. ويا شيفيد شيفيد لو صار بزمان، ما اريدك تدير الوجه عني، يا منك يا خايب وانت مني، وسخ دنيا يا خايب وكذبني. ايش يفيده لو صار من زمان، التوزيع. والبث الشبكي حيدر هاجر وحسون الطائي. هذا أنا خادمكم على الهندسة الصوتية جاسم الكعبي، موبايل 0790 5070 244. أداء المنشد المتألق محمد جاسم الكعبي، الكلمات للشاعر المبدع عباس الرماحي، التصوير والمونتاج كرار جاسم الكعبي. اطلب النسخة الأصلية من مؤسسة سعد مجداب الإسلامية ومن مؤسسة صوت الحسين، العراق، البصرة، حي الحسين، شارع التأميم، بإدارة الخادم أبو هادي، ومن مؤسسة الصدرين الناصرية قرب جراج الموحد بإدارة الخادم عباس الخزاعي، ومن مؤسسة رهف الإسلامية بإدارة أبو بنين الكاظمية ساحة الزهراء. الإشراف العام الخادم مشتاق الكعبي، التوزيع الشبكي حيدر هاجر، ومن الله القبول.